السلام Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, mutatabbi'in mawqi' Bac Fasil. Bonjour, aujourd'hui on va présenter le premier cours du physique-chimie du troisième année cycle secondaire. Donc أول درس من دروس الفيزياء والكيمياء ديال السنة الثالثة إعدادي. أتمنى أنه إن شاء الله تكون سنة موفقة. دروس جد بسيطة فقط تحتاج القليل من التركيز. أتمنى أنكم تبدأوا معايا. فقط أول درس كدرس تقديمي اللي سبق لكم شفتوا هاد بعض الأشياء من هذا الدرس في الثانية إعدادي، سيرتو في لي ماتيير أورغانيك إي لي ماتيير أرتيفيسيل أو بيان سانتيتيك اللي شفتوه العام اللي فات، مواد مصنعة ومواد طبيعية. ألوغ هذا درس تكميلي فقط للدروس السابقة وتمهيد لما سيأتي من الدروس في هاد السنة إن شاء الله. Bon, pour les objets et les matériaux, ou bien les corps et les matériaux, donc, quand on parle d'un objet, qu'est-ce que ça veut dire un objet? Donc, on doit tout d'abord définir un objet. Donc, pour définir l'objet, qu'est-ce que ça veut dire un objet? Un objet, c'est un corps qui se compose de plusieurs, d'un ou bien plusieurs, d'un plusieurs matériaux. واخا انا غنشرح لكم المعنى ديال هاد الجمله اللي هي جمله جد بسيطه. عفوا ناخذ القلم ديالي اللي هي في هاد الحاله. دونك ان اوبجي سي ان كور، on dit un objet ou bien un corps, c'est un objet, c'est un corps qui se compose d'un ou plusieurs matériaux. يعني الجسم هو واحد الشيء اللي تتكون مجموعة من المواد. Il a une fonction, il a une fonction et une forme. Donc الجسم عنده par défaut عنده واحد الشكل محدد. مثال on peut prendre par exemple l'ordinateur. L'ordinateur c'est un corps. Quand on parle d'un ordinateur ou bien d'un PC, il se compose de plusieurs matières. هذا فيه بزاف ديال لي ماتيير. نقدر مثلا في المكونات ديالو نلقى البلاستيك. Et puis dans l'écran il y a du verre. نقدر نلقى الزاج. نقدر نلقى quoi d'autre? Je peux trouver aussi les métaux اللي هما في اللي زاد بحال مثلا الألمنيوم. Aluminium. Je peux trouver le fer, etc. Donc un corps, il se compose de plusieurs matériaux. Donc le plastique, ou bien le verre, ou bien parfois on peut trouver du bois. Par exemple dans un bureau il se compose du bois. يعني البيرو تلقاو فيه الخشب، تقدروا تلقاو فيه اليد. دونك ديك لامان اللي تنشدو منها المجر مثلا تلقاو مثلا من الألمنيوم. Alors il a une forme spécifique, il a la forme dialogue et il a une fonction, il a une fonction. Donc le corps ou bien l'objet, c'est un objet qui a une fonction et qui se compose de plusieurs ou une seule matériau. De manière à l'ordinateur. Donc tant qu'on parle d'un objet, d'abord les matériaux. Les matériaux, donc le plastique, le verre, les métaux, l'aluminium, le fer. يقدر واحد آخر يجي يقول لي كاين لو بوا. يقدر واحد آخر يبان له مثلا شي حاجة أخرى بحال مثلا ناخذ مثال آخر. نقدر نلقى الزنك، نقدر نلقى لارجون اللي هي الفضة إكسيتيرا. دونك هادو كاملين سو سون دي ماتيريو. دونك بوغ ديستانغي أونتر لي ماتيريو عندنا هاد لي ماتيريو هادو كنحطوهم في واحد لي فامي. عندي 3 جروب ديال لي فامي ديال لي ماتيريو هما اللي خصنا نعرف، لان في التمارين لي زيكزيرسيس اللي كيتعطي تيقول لك مثلا كلاسي دون سو طابلو لي مو سويفون. تيعطيك كلمات مثلا تيعطيك لا فوليتر، يعطيك مثلا الالومنيوم، يعطيك هادو تيقول لك صنفهم ليا واش سي ان اوبجي او بيان ان كور. لوبجي هو لو كور، واش هذا اوبجي ولا ان ماتيريو تتصنفهم. دونك هي اول حاجه قلنا بالنسبه لي ماتيريو ناخذ امثله ديال لي ماتيريو. Par exemple, l'aluminium c'est un matériau. Le fer c'est un matériau. Le bois c'est un matériau.
plastique, c'est un matériau. Le verre, c'est un matériau. ولكن quand j'en parle d'un verre d'eau, donc la كأس في هذه الحالة هنا verre تقصدوا به الزجاج. Donc هنايا le verre c'est un matériau. Alors pour distinguer entre les familles ديال les matériaux كاين ثلاثة. Donc هاد les matériaux هادو نقدر نصنفهم ثلاثة ديال الأنواع. Donc كاين النوع الأول، كاين النوع الثاني، كاين النوع الثالث. النوع الأول اللي هو في الحديد، الألمنيوم، الزنك، يعني داكشي اللي كيتكون من هاد الأسلاك تتسموا لي ميطو. ملي تنهضروا على لي ميطو جات من الميطال، ايوا فيليز. الفيليز يقدر يكون الألمنيوم، يقدر يكون لو فيغ، يقدر يكون الفضة، يقدر يكون الذهب، يقدر يكون اكسيتيرا. يقدر يكون النحاس اللي هو الكويفر، ناخذ مثال أمثلة مازال اكسيتيرا. هنايا بالنسبة النوع الثاني او لا فامي الثانيه ديال لي ماتيريو هما لو بوا، خشب، بلاستيك، الجلد اكسيتيرا. كاينين بزاف الا جينا نشوفو بزاف. هادو كيتسماو لي ماتيريو اورغانيك، بمعنى عضويه. اورغانيك يعني الاصل ديالهم جاي من لا ناتور، الاصل ديالهم الخشب، الاصل ديالو الشجر، البلاستيك الاصل ديالو البترول، البترول ما ياتي من تحت من باطن الارض، دونك المصدر ديالها طبيعي. Donc parfois on trouve organique ou là parfois les matériaux ou là كيتسموا نيشان لي بلاستيك. دونك الا لقيت البلاستيك هما اورغانيك لان لي بلاستيك داخلين في اورغانيك. في بعض التسميات ديال شي مقررات كاين اللي كياخذوا بلاصه ما يحط لك اورغانيك تيحط لي بلاستيك وكيزيد لها اس، يعني العائله كامله هي المواد البلاستيكيه. النوع الثالث اللي هو النوع الاخير اللي هو المواد الزجاجيه، هما لي فيغ او بيان بارفوا نقدر نلقاهم تيكتبوا لك بحال هكا les matériaux, les céramiques. Les céramiques ou bien les glaces. Donc هادو هما لي 3 فاميلي اللي عندي. دونك نقدر نميز بين لا فاميلي الاولى، الثانيه والثالثه. كل وحده علاش الالومنيوم كنصنفوه ميطو وما كنقولوش سي ان ماتيريو اورغانيك. دونك هادشي على حساب لي بروبريتي فيزيك ديالهم. دونك مثلا هادو نقدر مثلا ندير لهم حسب التجربه نقدر نلقى بان هاد العناصر هادو تستخدم بزاف في الدارات الكهربائيه، الوغ كيكونوا كيوصلوا التيار الكهربائي، في حين ان الخشب والبلاستيك راه ما تيوصلوش التيار الكهربائي. الوغ هاد الخصائص الفيزيائيه تخلينا اننا نميزوا هاد الانواع على حسب كل عائله اللي كاين ثاني. دونك سنرى في الفقره المواليه الطريقه او لي بروبريتي ديال لي ميطو وديال لي ماتيريو اورغانيك وديال لي فيغ. دونك غنديرو ان طابلو وغنشوفو نقارنو لا كونديكتونس الكتريك ولا كونديكتونس تيرميك ونشوفو نقارنو بيناتهم، يعني الموصليه الكهربائيه والموصليه الحراريه، ونشوفو شنو كاين شنو الفرق، وكذلك نشوفو شكون اللي كيقاوم الصدمات اكثر. دونك انا غنرسم الجدول هنايا ونتابع بعد قليل. Bonjour une autre fois, dans cette partie-là, où on va faire une différence, on va citer les différences entre chaque matière, ou bien chaque matériau. Donc les propriétés de chaque matériau. Ce tableau-là, il montre les propriétés. هذا الجدول هذا كيبين لي الخصائص les propriétés ديال كل ماتيريو. قلنا بأنه كاين 3 الأنواع، les verres و les matières organiques اللي هما بلاستيك، بارفوا تلقاهم بلاستيك، و لي ميطو. دونك اما كتلقى في التمرين بلاستيك لقيتي اورغانيك راه نفس الشيء، راه الا لقيتي اورغانيك او لا لقيتي بلاستيك راه هاد جوج نفس الشيء. هذا قلنا بالنص كيسميوهم سيراميك في بعض المقررات. الو دابا معايا مزيان. حنا لي بروبريتي خصائص، عندي لا كونديكتونس الكتريك، بمعنى انا كنشوف هنا الكتريك كونديكتونس يعني الكوندوي، وهل سيمرر تيار كهربائي، بمعنى هل لديه خاصية توصيل ديال تيار كهربائي. لا كونديكتونس تيرميك جات من لا تمبيراتور، دونك حرارية. واش كيوصل الحرارة؟ لا بيرميابيليتي، هنا اون بارل دو لا بيرميابيليتي بمعنى النفاذية. Est-ce qu'il permet de laisser les liquides à passer، يعني واش يقدر يخلي السوائل انهم يدوزوا، يعني النفاذيه، هل هو نافذ ام لا؟
قريتو ديسبريمون بالجلا قريتو كنظن التربه النافذه او لا. دونك واش كيخلي الماء دوز. دونك لا بيرميابيليتي دي ليكيد، لا ريزيستونس او شوك، مقاومه الصدمات، واش كيقاوم الصدمات ام لا. لا رياكسيون افيك لي زانيمون، واش كيتفاعل مع المواد الغذائيه. دونك هنايا غنركزو هنا كل خاصيه نشوفو بالنسبه لي فيغ لا كونديكتونس الكتريك. واش ما شفتي شي زاج كيوصل فيها الكهرباء؟ لا. دونك سي ان ايزولون. دونك اون دي كو سي ان isolant. Le plastique. Le plastique aussi, il est isolant. Puis les métaux, ils sont de très bonne conductance. Les métaux, on les utilise dans l'installation ديال التيار الكهربائي. دونك ملي تاخدمو في الانستالاسيون تلقاو السلوكات النحاس، نقدر نلقاو الروبينيات اولا التيوات اللي كيدوزو الماء. دونك هادو تخدمو بهم بزاف. المقراش ديالنا كنصنعوه من الالومنيوم، والالومنيوم سي تاع ميتال، دونك الي دو لا فامي دي ميتال. يعني كيتوصل الحراره غير كيتخليها مابقاش ديال النحاس اولا ديال الالومنيوم. الي دو تري بون كونديكتونس، يعني عنده بونسيريه جيده. بور لا كونديكتونس تيرميك، لي فيغ موفيز كونديكتونس. وي كاينين بعض مثلا كاس كيسخن لكن ما كيسخنش في الزربه، حتى كتكب فيه اتاي وكتجلس واحد المده كتحس بيه كيسخن وبغيت تيبرد. الوغ عنده لا موفيز كونديكتونس، ما كيوصلوش الحراره بزاف. الوغ الناس علاش كيديروا بزاف في الاواني ديال الالومنيوم والحديد؟ لان عندهم une très bonne conductance. داكشي اش كنديرو من الفليزات، ما كنصنعوش من الزاج. لو بلاستيك الي ايزولون، يعني كتلقى مثلا البريق او شي حاجه عنده ليد ديال البلاستيك. هذيك ليد الكوكوط براسها عندها ليد البلاستيك. علاش؟ باسكو سي ان ايزولون، il ne permet pas de conduire la chaleur. ما كيخليش لنا الحراره تدوز ملي غنشدو. دونك هنايا بالنسبه لي ميتون ils sont de très bonne conductance. سي غير في الحراره سون دو تري بون كونديكتونس في الحراره. اما بالنسبه حتى كذلك التيار الكهربائي من الفلزات عندهم موصله جيده في ديال التيار الكهربائي، تري بون كونديكتونس في التيرميك. لا بيرميابيليتي دي ليكيد، يعني مثلا نكبوا المحلول شي سائل نكبوه في كاس ديال الزاج ما كيخليش الماء يدوز. دونك نون il ne permet pas de laisser le liquide passer. كذلك البلاستيك وكذلك لي ميتون، دونك كلهم il ne permet pas de laisser les liquides à passer. لي ريزيستونس او شوك، دونك واش تيقاوموا لي الصدمات ام لا؟ دونك باش يقاوموا لي الصدمات تلاحظوا انه في بعض الاحيان كاس يطيح فيه طيحه صغيره كيتهرس. دونك في هذه الحاله تنقولوا بانه كو لي فيغ ils ne permettent pas, ils ne sont pas résistants au choc. دونك لا ريزيستونس او شوك نو. بالنسبه لي بلاستيك، يقدر البلاستيك طيح لي قاعده البلاستيك بحال دابا هذا يطيح نهزو كيبقى كيما هو. دونك il est résistant au choc، ولكن النوع من البلاستيك غتطلقو غيتهرس، شي سطل ولا شي حاجه يقدر يتهرس ليه. دونك كاين كوتي هما اللي كيتهرسوا، بعض منهم هو اللي كيصبر. لي ميتو وي شي حاجه بالحديد غنطيحها غتبقى كيما هي ما غتفرتكش، صعيب انك تهرسها كانت مثلا مصنوعه من الحديد اولا من الالومنيوم، صعيب انك تهرسها ولا اللي كضربها انها طرا ليها شي حاجه. دونك لا رياكسيون افيك لي زاليمون، واش كتفاعل مع المواد الغذائيه؟ نعم، لاننا ملي كنشوفوا مثلا في لومبالاج ديال بزاف ديال المواد ما كنخدموش باللي ميطون، حقاش لي ميطون كيتفاعلوا ليا، خصوصا الالومنيوم خصوصا الحديد والنحاس الى اخره، هادو يقدروا يتفاعلوا ليا مع مواد. وهذا الشيء غنشوفوه ان شاء الله فالدرس ما قبل الاخير، يعني لا عفوا المهم جوج دروس قبل الاخير ديال هاد الدوره الاولى وغنشرحوه اكثر. دونك بالنسبه لي بلاستيك كاين كوتي دي بلاستيك هما اللي كيريزيستيو لو شوك او انه رياجي با. يعني البلاستيك كاين اللي كيتفاعلوا منهم، كاين قليل منهم هما اللي فيهم سميتو قليل اللي فيهم مشكله، اما اغلبيه كنحفظوا فيهم المواد الغذائيه كيتسمى لو بلاستيك اليمونتير. دونك ايسي جي سيتي لي بروبريتي، عطيت لي بروبريتي دو كل فامي ديال هاد لي ماتيريو اللي قلنا هما 3 فامي اللي كل واحد عنده الخصائص ديالو. هاد الجدول هذا يقدر مثلا يقول لك دوني كيلكو بروبريتي دو فير ولا البلاستيك وبيان لي ميتون، هادو راه كيتعطاو لا فرار منهم. دونك خصني انا غنضبطهم فقط. دونك غندوزو للبارتي الثانيه اللي كتعلق بلي ميتون. مثلا انا بغيت نعرف هاد لي ميتون هادو نميز بيناتهم لانهم كيتعطاو بزاف لي ميتون لي بلاستيك. لي ميتون فيهم بزاف د الالوان، كيفاش نقدر نميز انايا ما بين النحاس وما بين الحديد وما بين الالومنيوم وما بين الزنك. دونك باغ اكزومبل هنايا غناخدو مثال ديالنا، هنايا ناخدو مثال اللي هو ان طابلو نشوفو مثلا لو فير، جي لو فير اي جي لو كويفر، هذا لو فير اللي هو الحديد، le
لو كويفر هو النحاس اي ناخدو الالومنيوم هادو بزاف اللي كيتعطيو بزاف ام مزيان غنبداو بلا كولور لا كولور ديالهم كيفاش كتكون هذا عنده روج بريك يعني نحاس عنده لا كولور روج بريك مزيان نقدر مثلا نزيد هنايا الزنك كذلك زنك لو زنك نقدر نزيدو لا كولور ديال لو فير سي غري الالومنيوم حتى هو غري الزنك حتى هو نقدر نلقاه غري الاشكال بانني لا كولور سي تري ديفيسيل دو ديستانغي اونتر le fer et l'aluminium et le zinc. Alors je passe à un autre test. كندير تيست اخر اللي هو رئيس اخر او تجربه اخرى اللي نقدر نميز بيناتهم. دونك تيبقى مثلا بغيت نعرف الحديد كنشوف الالوان عندي بثلاثه الصفائح مختلفين هذه كري وهذه كري وهذه كري. الوغ باش نميز بيناتهم تنجيب ان ليمون. دونك الا سبق لكم شفتوا ليمون ملي تنهضروا على ليمون هو هذا اللي شفتوا هنايا راه كتشوفوه على الصوره اللي هو بالعربيه مغناطيس. هذا المغناطيس هذا اللي هي اداه كتمكن لي فقط انني نميز الحديد من هذا لان ليمون il peut attirer donc le fer donc attiré par l'aimant ينجذب للمغناطيس. دونك الى قال لي بغينا كيفاش نقدر نعرف هذا est-ce qu'il est attiré par l'aimant oui هنايا هذا نو هذا نو هذا نو. دونك نقدر نعرف مثلا هنايا في لاماس فوليميك كنلقاو بان لاماس فوليميك ديال الالومنيوم هي اللي بلي ليجي يعني الالومنيوم هو اخف واحد من parmi هادو كاملين. دونك l'aluminium il a une propriété qu'il a une couleur gris, il n'est pas attiré par l'aimant et il a une masse volumique très petite, donc il est très léger, donc خفيف اللي كنعبرو في الميزان. دونك سي تو بور لي ميتون بقاو لي فقط لا كاتيجوري الثانيه اللي هما لو بلاستيك. دونك كي سون لي تيب دو بلاستيك qu'on peut trouver dans notre vie quotidienne. دونك الى بغينا هنايا نعمل هنايا غنشوفوا الانواع ديال لي بلاستيك اللي كاينين. Oui, voilà, j'ai le premier type, c'est le PVC, le polyvinyl chlorure. Donc ça, c'est un premier type, les chlorovinyle. J'ai aussi le deuxième type du plastique, le PE. Puis j'ai le PS. دونك هاد لي 3 تيب هادو اللي خصني انايا نضبطهم الا ضبطت هاد الثلاثه هادو سوا سيور سيغتان راه ما يكون حتى مشكله لان هاد الثلاثه اللي كيكون عندي بزاف. دونك باش نقدر نميز ما بين لو بي في سي اي لو بي او اي لو بي اس جو في دي تيست كندير بعض الروائز يعني بعض التجارب اللي هما لو تيست دي فلوت. شنو هي التيست دي فلوت؟ تنهضروا على الفلوت يعني تنشد هاد لي بلاستيك هادو كنديمونكسو ديالهم كنديروهم في الماء. دونك لو سالي. دونك عندي جوج ديال لي تيست. انا غندير دابا التجربه هنايا باش تبان لكم. غنمسح هاد لابارتي فوالا. دونك لي سون لي تيب ديال لي بلاستيك اللي عندي. Regardez ici, donc on a pas 3 types de plastique. Voilà, ça c'est de l'eau simple, l'eau du robinet. Maintenant, on a un ramos, le PVC on a le rams, le PE on a le rams, ou هذا on a le rams هكا. فقط باش نميزو بيناتهم هنايا. دونك ملي غنشد هاد لي 3 تيب ديال البلاستيك هادو ملي غنديرهم في بولو
سامبل، يعني انا غنديرهم من هنايا غنلوحهم بثلاثه بيهم. غنلاحظ بانه ملي غيوصلوا الماء غنلاحظ بانه النوع الاولاني اللي هو بي في سي غيهبط لتحت، غنلاحظ كذلك بان البي اس غيهبط لتحت، في حين انه هذا غيبقى الفوق. Qu'est-ce qu'on dit? On dit que le PE il flotte sur l'eau simple ou bien l'eau du robinet. Deuxième test, c'est qu'on prend de l'eau salée. Et c'est de l'eau salée يعني ماء مالح. اش كنديرو؟ انا دابا عارف نقدر نميز بيناتهم ثلاثه. النوع الاولاني غنلوحو كاملين غنهزها جوج، بقاو لي جوج اللي شاك فيهم. فوالا نديرو هكا. دونك شوفوا معايا مزيان. دونك اشنو غندير؟ لو صالي غناخد هاد الجوج غنلوحهم، يعني الماء عامر بالملحه. اش غيطرا ليا؟ ملي غيوصلوا هادو للماء غنلاحظ بانه واحد غيهبط لتحت والاخر غيطلع للفوق، واحد غيهبط لتحت والاخر غيطلع للفوق. هنا قلنا كو لو بي اس فلوت sur l'eau. دونك هنايا لو بي ملي غنشوف غنلاحظ بان هذا البي اس هو اللي بقى ليا فوق الماء، في حين انه الاخر غيهبط لتحت. Donc qu'est-ce qu'on peut déduire? On peut déduire que le PVC il a une propriété, c'est qu'il ne peut pas flotter ni sur l'eau simple ni sur l'eau salée. يعني كنستنتجوا بان لو PVC راه ما تيطفوش لا الماء العاد لا الماء المالح، ديما تيهبط لتحت. درتو في الماء كيف ما كان كيهبط لتحت. اما لو بي او ملي كندير له الماء العادي كيطلع لفوق، اما ملي كندير لو بي اس كندير له الماء المالح كيطلع لفوق، الماء العادي كيهبط لتحت. الوغ هادو من بين الخصائص اللي كيميزوا ليا هاد لي زوبجي اي لي ماتيريaux. Donc je crois que c'est tout pour cette leçon là. Je vous remercie pour votre attention. On se verra à la prochaine, Inch'Allah.